هل تعلمون لماذا تنتفخ السمكة؟ في عالم البحار الغامض تعيش السمكة المنتفخة التي تحمل سراً عجيباً. عند الشعور بالخطر تقوم هذه السمكة بابتلاع الماء أو الهواء لتكبر حجمها وتبدو مخيفة للمفترسين، لكن الأمر لا يقتصر على الحجم فحسب، فجلدها يحتوي على سم تتروذوتوكسين القاتل الذي يعد واحداً من أقوى السموم الطبيعية. وعلى الرغم من خطورتها فإن بعض الثقافات تعتبر لحم السمكة المنتفخة طعاماً شهياً، ولكن يتطلب تحضيرها مهارة عالية لتجنب التسمم. هل تجرؤ على تذوقها؟